مش هتقدر. تعالى يا عم سلامه، حط الحاجه هنا. مش هتقدر شكلك، شكلك مش بتعرف. لا نزلي الحاجة، الحاجة الحاجة بسرعه. نانا نانا حسين انزل يا حسين. ها لو نزل حسن هيمسكه هيخسر. خلاص انت مالكيش دعوه، ده انا بلعب انا وهو. ولد كلم اختك عادل. تعالى انت تعالى تعبتني تعبتني بقى، بس كفايه. لا ما تحسب، لا تحسب، لا تحسب، لا تحسب. الان لما تحسب. خلاص يا ام علاء. ام علاء خرجت. خرجت راحت فين من غير ما تقولي؟ لا ادري، كان معاه عقيبه كبيره. عقيبه كبيره؟ حقا؟